هاو جابها في مؤخرة زكي محمد. يشكر الدولة ويشكر بوتفليقه ويحيي بوتفليقه، ومن بعد كي راح بوتفليقه هذو عصابة ونهبوا البلاد وسرقوا. يا دي نسمع دوك نضرب رب الحيط، تليفون نضرب ربو على الحيط، نفجخ له قسام والحلوف 70,000 تفجيخه. بقاو سراقين وكذا كذا. انا نقولها اذا عدينا بلاد كاع، يا ربي انا نقولها، انا اللي ما جيتش من رب الجزائر، انا ما جيت والو. انا نتحدى طحان بالطحان بن رخيص فيكم يجي يقول بن زديره عنده قطعه ارض في الجزائر نعدينها بلاد. هاي يا ستي، اتحدى طحان بن طحان يجي يقول باللي بن زديره استفاد من قطعه ارض صالحه للبناء مساحتها 100 متر من الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية، نعديكم بلاد على المباشر. اتحدى طحان بن طحان يجي يقول السعيد بن زديره عنده 100 متر ارض في الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية، او يقول عنده سكن اجتماعي او ترقوي او بي او عديان او اي حاجة. اتحدى خرجوا لي طحان يجي يحاسب بن زديره. هروح نتحاسبوا سيدي ربي، روح نتحاسبوا. انا ندافع على رب البلاد هذه ونضحي، وضحيت شبابي قاعد في مكافحة الارهاب اللي هو انتم ارهابيين. ما عنديش 100 متر، وكي ننتقد تقولوا خونه، وانتم تدوا بالاف الهكتارات، 1000 هكتار وخوك 1000 هكتار والدنيا وكذا قاسمين كليتوا رب البلاد. ومن بعد كي نهضروا حنا تقولوا هذا هو المرتزقة الذين الابواق في الخارج راح نتحاسبوا سي، نتحاسبوا ماذا استفدتم وماذا استفدنا. انا السعيد بن زديره من حقي ننتقد نظام بوتفليقه ونقول سراقين، واني ما سرقتش، ما استفدتش معاهم، ما ديت 1000 هكتار، ما ديت سكنه في Club des Pins، ما ديت l'AADL، ما ديت مقر الشراقه، دائرة الشراقه قصر فيه 2000 متر، ما ديت والو. كي ننتقد ونسب من حقي. طحان بالطحان ما يحلش فمو، اللي يجي يحل فمو نقول له بلع فمك، بلع فمك يا حلق الراسات تاع والديك، روح حاسبني واش ديت من رب البلاد هذه تاعكم، واش ديت من هنا، جيت تحاسبني اروح تحاسبو. بصح انت مادي 1000 هكتار وخوك مادي 1000 هكتار وكذا وكذا وقاسمين البلاد، بعد كي تجي تقول باللي سراقين وحاربنا الفساد. فين حاربت الفساد؟ وين حاربت الفساد؟ يا ربي انت راك جزء من الفساد. الان كي راح بوتفليقه ولاو سراقين وفساد وكذا كذا، انا نقول تبون تبون شحال راح تزيد؟ 5 سنين اديها من عندي. بعد 5 سنين انت تولي رئيس سابق، يخرجوا يسبوا في تبون وغيره كما سبوا بوتفليقه وغيره اللي داو من عنده اراضي ومناصب وعقارات وامتيازات. بصح دي نسمة تاكل في الغلة وتسب في الملة، انت جزء من النظام الفاسد وناهب نص البلاد، وتجي تقول لي دوك النظام فاسد، تقول لي العصابة تاع علي حداد وكذا. يا بلادي يا بلادي يا بلادي يا بلادي يا بلادي. وش شرشحت لك الراسه تاع جد جدك.